ما حد توقع إن كبار شركات التقنية زي سامسونج وأبل وهواوي تجي شركة ثانية مدعمة من بعيد وتفوز عليهم بشكل جدا قوي وتطلع لنا التقنيات شاشة فيها بصمة مدمجة. خلنا نتعرف على فيفو سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. وشركة فيفو فعليا عمرها حوالي 9 سنوات لما نتكلم على قطاع الجوالات، وآخر كم سنة هي اللي كانت مبهرة من ناحية الإنتاجية. فجت الشركة وتحدث كبار شركات التقنية في أنها بتنزل تقنيات ما حد سبقهم فيها. التحدي الأكبر كان تعاونهم مع شركة كوالكوم لما طلعوا نفس البصمة دمجوها في الشاشة، وهذا الشيء صار بشكل تجريبي في عام 2017 بداية بجوال أصلا كان فيه بصمة. جو بعدين على نهاية العام ونزلوا لنا الفيفو X21. الفيفو هذا بكل بساطة البصمة موجودة في الشاشة، تضغط بشكل قوي شوي هتلاقي انه فتح معك الجوال وورك تمام، ما في بصمة من وراء، ما في فك اغلاق بطرق اخرى نقدر نقول جديدة ولكن غير معتادة. ولكن الشيء اللي قدرت تثبته الشركة انه انا اذا استثمرت في التقنيات بشكل كامل اقدر اجيب شيء غيري ما جابه من التقنيات، والشيء هذا الكل قاعد يحاول يسبقني فيه. الحين خلينا نتعرف على ال 21 شوي قبل ما ننطلق لابداعهم الثاني اللي طلعوا فيه اللي هو النكس. فلو تكلمنا على الاكس 21 حنعرف ان المعالج حقه هو الكوالكوم سناب دراجون 660، يجيب 6 جيجا بايت ذاكرة، يجيب سعة تخزينية 128 جيجا بايت، وبرضه تقدر تستخدم كارت المايكرو اس دي. برضه عندكم اكثر من حاجه، فالشاشه 6.28 هي سوبر اموليد، هي فل اتش دي بلس كمان. وعندكم الكاميرات اللي تشوفها وتقول اوكي هذا اسلوب ابل اللي موجود ورا بنفس الكاميرات حقت الايفون، ولكن ترى أصغر الكاميرات فوق ما تتوقع. وأيضا كل الكاميراتين موجودة عندنا 12 ميجا بكسل و5 ميجا بكسل، والكاميراتين هذه تعطيك على أساس بعد كويس. والكاميرا الأمامية اللي موجودة هنا ومعطية الجذلة للجوال كاميرا 12 ميجا بكسل. فتحات البؤرة مختلفة بين الكاميرات، ولكن يظل هم اهتمامهم في الجوال هذا لما دمجوا البصمة في الشاشة. تاخذ الجوال من يوم ما تحط بصمتك على الشاشه الابهام تضغط شوي تلاقيها فك معك الجوال، يفتح لك منيز واشياء ثانيه. النافيجيشن والتنقل بين الجوال سهل بالاسلوب المعتمد حق الايماءات اللي بدينا نشوفه في جوالات كثيره. هذا الجوال جاب شيء كنا متشوقين له، ولكن جاب معالج ميد رينج، ما جاب شيء خرافي، وتوقعنا انه في اشياء اكثر. هنا فيفو راح تسوي اشياء اخرى، فمثلا سوت رعاية لكأس العالم حق روسيا عام 2018 وأيضا حق عام 2022، وكل الاثنين رعاية الجوالات الذكية. فصار فيفو هو الجوال الذكي الرسمي لكأس العالم في هذه السنتين، غير رعاية مجموعة أحداث في الهند على سبيل المثال. لأن نقطة لازم أذكرها، فيفو تركيزها الحالي على سوقين، السوق الصيني والسوق الهندي، والسوقين هذول قدروا يحققوا فيهم نجاحات جدا كبيرة وانتشار جدا كبير على وجود المتجر الصيني والتوجه في البرامج الصينية على الأندرويد والأشياء دي كلها واسلوبهم الخاص، والهند والتوسع الأكبر. بس الحين لما كلنا انتظرنا تاريخ 12 ماي، اليوم تصوير هذا الفيديو في 13 ماي، 12 ماي قلنا اوكي هو اليوم اللي حنشوف فيه شيء اسمه الايبكس، وطلعوا لنا جوال اسمه نكس. هذا هو الجوال اللي كان مرتقب بنسبة 91.2% من الواجهة شاشة، يعني حتى أكثر من كذا لأنه ألغيت الجذلة. ومسألة الكاميرات اللي لازم تكون موجودة هنا حلوها ببوب اب كاميرا تطلع من نفس الجسم، قدرتها 8 ميجا بكسل وعندك فتحة بؤرة 2.0. الإمكانية اللي موجودة في هذه الكاميرا حتعطيك صور سيلفي كويسة وتقدر تتحدى الباقيين. ما جابت الشيء الخرافي ولكن جابت الشيء المهم، ما أحتاج يكون في كاميرا مدمجة في الشاشة، فأقدر أخفيها في الجسم. عندنا التحديات والاختبارات والتست، الحين ما جبنا الجوال وحنجيبه ونسوي له هالتحديات، فهذا الشيء يكون كويس. الشيء الثاني اللي كان مبهر في هذا الجوال هو نسبة 91.2% من الواجهة شاشة، ولكن لازم نقول إنها فل اتش دي بلس، وأيضا كثافة البكسلات ما حتكون متوقع كثافة عالية. بس حجم الشاشة نفسه قاعدين نتكلم على حجم 6.59 إنش، وأيضا عندنا
وهي البصمة اللي مدمجة في الشاشة. فهم جابوا أحلام أشياء كثيرة في قطاع الجوالات، بصمة مدمجة في الشاشة، واجهة جوال بنسبة فوق 90% شاشة، وأيضا بناء جيد جدا، وأيضا إمكانيات كويسة. الحين لازم نذكر بعض الفلاز، المشاكل، إنه مثلا مو موجود عندك كرت المايكرو اس دي، مو موجود مقاومة الموية. الصوت والحل اللي سووه في الصوت بأنهم دمجوا وحطوا تقنية مختلفة للصوت في نفس الشاشة وسموها سكرين ساوند كاستنج، يعني بث الصوت من الشاشة. هذه الحركة يمكن تكون كويسة، ولكن لما نجربها ساعتها نبين قدرة الوضع نفسه في هذا الصوت. والمفروض أن الصوت يكون كويس على التحديات الكثيرة اللي طبقوها. الحين لازم نذكر أن الذاكرة 8 جيجا بايت، فتحدوا الباقيين أيضا في الذاكرة. فالحين كم حاجة جبناها مرة بطلة في جوال النكس حسب الذكر والمعلومة والإعلان، أشياء كثيرة وأحلام كثيرة في قطاع الجوالات ما جابتها لا شركة سامسونج، لا شركة أبل، لا شركة هواوي، ولا كثير من الشركات. بل إنه لينوفو جت في فترة من الفترات وقالت أنا بجيب لكم الجوال الخارق، وللأسف طلع الموضوع حقهم نوعا ما مقلب. فالقذلة موجودة والوضع حقهم موجود في الجوال اللي أعلنوه. بل إنه حتى في المساحة التخزينية ما حطوا كارت مايكرو اس دي، بس عطونا السعة الوحيدة اللي موجودة في النكس المفروض تكون ال 256 جيجا. فيعني حتى المعالج هو الكوالكوم سناب دراجون 845. فخلاص جابوا كل شيء تقريبا إلى هذه اللحظة ما سوينا هذا الفيديو من الأشياء اللي كثير من الناس يحلموا فيها في الجوال، إلا طبعا أداء الشاشة والصوت والأشياء اللي لازم نختبرها. الكاميرتين اللي موجودة ورا عندكم برضو 12 ميجا بكسل والثانية 5 ميجا بكسل، نفس الموضوع اللي موجود هنا في الإكس 21، ولكن يظل هي ابتكارات قدروا ينزلوها في جوالاتهم. عندهم قدرة مالية ضخمة، وهالشيء شفناه من رعايتهم لكأس العالم، وعندهم قدرات ابتكار قاعدين يوضحوها لنا بجوالات ما قاعدة تجينا المملكة، ولكن عالميا قاعدة تعلن وتصدر ويتكلم عنها كثير من الناس. شركة فيفو تستاهل انك تعطيها بقعة ضوء حاليا، لانه واضح قاعدين يتحدوا بشكل كامل المستقبل. نسيت اذكر على فكرة البطارية هي 4000 ملي امب على الجوال حق النكس اللي اعلنوه. السعر حيكون شوي مرتفع، بس معليش خليكم ترفع السعر، على الاقل انكم جبتوا اكثر من ابتكار وحطيتوه في الجوال. مو مسألة فقط سعر جبناه وحطيناه بسبب اسمنا، لا، جابوا ابتكارات، وهي بيع عشان ابتكارات، عشان الناس تحصل على هالابتكارات في الجوال. ننتظر ونشوف مستقبل فيفو كيف. وانتم بالنسبة لكم وش رايكم بفيفو؟ وش رايكم بأجهزتهم؟ العتاد والقدرات جيدة إلى جيدة جدا، وبعضها تكون ممتازة هنا في نفس الإكس 21، ولكن نستنى النكس، ونستنى أيضا الطريق للأمام مع شركة فيفو، نستنى الأشياء الرايقة منهم، ونشوف هل سامسونج جالكسي اس 10 هو اللي بيلحق فيهم، أو النوت 9، أو حتى لو تكلمنا على الآيفون القادم هل معقول يلحق فيهم؟ هل معقول أن شركة هواوي تجيب لنا الميت الجديد لحق بنفس شركة فيفو، ولا يبغانا ننتظر للبي 20 لا بي 30 لما يجي هذا الموضوع؟ ننتظر ونشوف سوا، وإن شاء الله كلها خير، وبالفعل يقدروا يسووا ربكة في قطاع الجوالات. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نهاية الحلقة كل حلقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.